أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرجد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا مكيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وقالوا ذا عسرة وعذابا أليما صدق الله العظيم. माशाअल्लाह किताब दारैन के दारैन लफ्जों की अदायगी के लिए स्टेज की ज़ीनत बन रही है मोहम्मद हसन बिन मोहम्मद एजाज मोहम्मद हसन बिन मोहम्मद एजाज السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن خلق الإنسان علمه
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا بالميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأنهار الآن فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان وبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان माशाअल्लाह तिलावत कलाम पाक के लिए तशरीफ ला रही हैं लुकमान मुर्तजा बिन मोहम्मद मुर्तजा खान लुकमान मुर्तजा बिन मुर्तजा खान अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم